السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم بديل جينواز بلا غرام، كيجي غير بالمعلقه بلا عبر بلا حتى شي حاجة، كيجي ساهل ماهل دغيا كيوجد. نتمنى يعجبكم الفيديو، خليكم معايا في المقادير وطريقه التحضير. هنا في الخلاط العادي اللي كنعملو فيه السومو غادي نعملو 3 د البيضات بدرجة حرارة المطبخ، وغنعملو 7 د المعالق د السكر. المقادير كاملة غنخليها لكم مكتوبة في صندوق الوصف. استسمح على صوتي على الحساسية كما كتعرفوا. هاد بديل الجينواز كيجي هشيش وخفيف، وهو بديل الجينواز لان ماشي بالغرامات ماشي بالعبار ماشي حتى بشي حاجة، غير بالمعلقه كيصدق معنا. عندنا 7 د المعالق د السكر مع 7 د المعالق د الحليب مع 7 د المعالق د الزيت. كما قلت لكم مقادير كاملة غنخليها لكم مكتوبة في صندوق الوصف. يعني معلقه واحدة كنعبروا بها نفس العبر. غادي نعملو sachet vanille واحدة، غنخلطو الخليط ديالنا. من بعد غنعملو عليه 6 د المعالق د الطحين، ماشي 7، 6 د المعالق د الطحين. وغنعملو عليهم واحد معلقه كبيرة د كاكاو خام. غنخلطو الخليط ديالنا وغنزيدو عليهم 2 ساشيات د الخميره د الحلوى، وغنخلطو الخليط ديالنا وغنعملوها في واحد الصينية اللي فيها كاغيط الفران. نخويو الخليط ديالنا في الصينية وغندخلوه الفران 180 درجه من تحت ومن فوق 15 دقيقة، ما نزيدوش اكثر باش ما يتحرقش. ملي كتخرج لنا الجينواز كنلويوها مزيان في السلوفان وكنخليوها ترتاح. هنايا عندي crème chantilly، انا كنستعمل هادي، كنحشي paquet قبل انا حشيتها في النيفيرا في المجمد، خليتها واحد الليلة كاملة حيت عرفت راسي غنخدم بها. وكنعمل معها كاس ونص د الماء، كنطلع بالماء وزيدت عليها معلقه حتى 2 المعالق كبارين د الكاكاو. هنا كما كتشوفوا الجينواز كتجي رطبه ما شاء الله وهشيشه. هذا بديل الجينواز ساهل معنا. صافي هنا غنعملوا هاد الكريمة. تشوفوا تقدروا تستعملوا crème chantilly هادي، اولا تقدروا تستعملوا الكريمة السائلة تطلعوها عادية، لكم الاختيار اللي بغيتو. صافي كنفرقوا الكريمة ديالنا وغنبدا نخدم بها عادي. غادي نطلق الكريمة ديالي بعد ما كنكون الكيكه سقيتها بشي حاجة، يا اما نسقيوها بشي حاجة د الحليب اولا نسقيوها بقهوه سريعة الذوبان، يعني كاس د الماء غليان مع واحد المعلقة صغيرة قهوة سريعة الذوبان وكنسقيوها. انا كنت سقيتها بالحليب عليها ما باينش معكم مزيان، انا ما سقيتهاش بزاف، ما كتعجبنيش الكيكه تجي مسقيه بزاف، ولكن انا كما قلت لكم عندكم الاختيار تسقيوها بالحليب اولا بالقهوة سريعة الذوبان. انا غنعدل الكريمة ديالي كما كتشوفوا. ملي كنجمعها rouleau مزيان كنلوي عليها papier cellophane وكنخليها على الاقل ساعتين في المجمد. صافي هنايا الكاناش عندي 100 غرام د الشوكولات خليته تذاب، وغنزيد عليهم واحد ياغورت من نكهة شوكولا، وغنزيد عليهم شي حاجة د الكاوكاو كان عندي مهرمش. صافي وعملتو عليها كاناش ساهل اقتصادي بسيط كيجي لذيذ صراحة، كتجي هشيشه وخفيفة ولذيذه ودغيا كتوجد معنا. نتمنى يعجبكم فيديو، نتلاقاكم في فيديو جديد، مع السلامة.